السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائنا متابعينا الكرام، ونحييكم تحية طيبة. اليوم عندنا مشكلة، هذه مروحة سقفية. هذه المروحة السقفية بيها بول برن واقف بسبب الأوساخ. البول برن اليوم يحتاج إنه يتبدل. البول برن اليوم قافل، صعوبة إنه تتحرك، فتطلع صوت جدا عالي مع صوت صفير. صار عندك صوت صفير وصوت مزعج جدا. اليوم راح نحاول ان شاء الله نعلمكم شلون تبدل البول برن اللي فوق واللي تحت. فاولا نجي نعلمكم طريقة سحب هذه الاسلاك. عندك 3 اسلاك صادرة من المروحة، 3 اسلاك صادرة من المروحة. عندك اللون الابيض، وعندك اللون الاسود، وعندك اللون الاحمر. اللون الاحمر هو الرنج رئيسي، واللون الاسود هو الستار، واللون الابيض هو عندنا المشترك. اللون الابيض هو المشترك ما بين يعني ستار ورنج. يخرج عندك شلون راح نربط المكثف. راح نجي ان شاء الله بالتتابع نعلمكم شلون تربطون المكثف. المكثف يربط على المشترك ويربط على الستار، على المشترك ويربط على الستار. الاحمر يربط مباشر. اذا عندك باعتبار نقول هذا ستار وهذا الرنج، نقول هذا حار هذا بارد، يربط المصدر الحار هو الاحمر، هذه فيشة التوصيل الرئيسي، وهذا البارد يربط ويصير تغذية كهرباء. فراح نفتحها هسه حاليا، راح نفتحها. اولا قبل ما نفتح راح نشيك بالسيريس انه هذا صراحة احنا شيكناه انه الملف ما بيشي، لكن حتى اعلمكم في اثناء انجاز العمل كمل بول برن نحاول انه تفحص حتى نشوف انه هذا الملف انه ما معطوب، ما بيه مشكلة، ما موصل ويا الجسم. راح نفهمكم شلون، راح نشوفكم ان شاء الله على السيريس. هسه حاليا اشتغل عندنا السيريس. هذه قراصتين، هذه قراصة خليها هنا، خليكم وياي. نحاول نوصل على الوايرات افضل. هذا قلنا اللي هو رينج رئيسي. راح نفتح اللي الستار اللي باعتبار بارد، راح نفتحها. راح نجي نفحص، خلي قراصة ونشيك. ستار اشتغل عندنا السيريس. راح نخلي على البدن هو هذا الحديد، نشوف اكو اضاءة للسيريس، ماكو اضاءة، ويا البدن ماكو. هسه تحاول انه تفتر هي لما نلامس الاطراف تحاول انه تفتر، لكن ما تحاول انه تدور بسبب تلف البولبر. هسه راح نفتح المكثف، نفصل المكثف من الستار ونفصله من المشترك. هذه الاسلاك راح تعيقنا خاصة في خروج هذا الكور والبولبرين، فراح نحاول ندخلها بالداخل. نسحب هذا السليف نحاول انه نسحبه، هذا السليف نحاول انه نسحبه. طلعنا هذا، لكن نحاول نمسك الاسلاك منه حتى لا يصير عزم وتنسحب الاسلاك من الملف. راح ندخل الاسلاك بالداخل هذا الشفت، نخرجها للخارج. هذا واحد،
هذا 2. وهذا الثالث. طلعناهن برا. بعدها نحاول ندخلهن، يعني راح نطرق على راس هذا الشفت حتى ندفع الكورات. ندخل واحد واحد. هذا دخل الثاني. دخل. وهذا الثالث كذلك ندخله. كذلك دخل. هسه ايش راح نسوي؟ راح نطرق على هذا رأس الشفت طرقات خفيفة بعد ما فتحنا البراغي اللي الثلاثة اللي تكون هذا مكانها. هذا واحد، هذا واحد، هذا 2، هذا 3. 3 براغي نفتحها محيط ونأشر. نحاول انه نأشر بقلم ماجيك، نأشر هذا الكور الأول والكور الثاني حتى من نريد نرجعه على السنتر. فنأشر بالنسبة لإخواننا المبتدئين نأشر بالقلم. وهسه راح نحاول إن شاء الله ندق. بسم الله. خرج عندنا الكور الأول. راح نطلع هذا الستيتر. هذا الستيتر خليه على جنب. راح يبقى عندنا المشكلة وين؟ البول برن الأسفل. راح نمسك نحاول نمسك المكان، نمسكه من البول برن بدقات خفيفة. وقع البول برن أو كور البول برن. هسه إن شاء الله هذا اسمع هذا الصوت. هذا البول برن الثالث حتى لونه متغير بسبب الأوساخ. راح نحاول إن شاء الله نبدلهن. نجيب الفخة نحاول لما تخلي الفخة حاول ابتعد عن الملف قدر المستطاع. ابتعد عن الكويل لا تصيبه بضرر. راح نقعد الفخة وراجع لكم إن شاء الله. أعزائي المتابعين بعد ما قعدنا الفخة، قعدت هذه الفخة قعدناها مسكت بالبول برن. راح نسحب البول برن اللي تحت. نمسك السيتر.
مسكناه. لا ينسحب عندنا لكن ببطء. بعد ما نسحب البولبرن ننظف مكانه كرجام، أو نحف الحافات اللي نهاية قطر الشفت، نحفه بالمبرد. سحبنا البولبرن، هذا البولبرن، هذا قياس البولبرن هو 6202، قياسه 6202. الأمامي اللي فوق كذلك قياسه 6202. هسه راح نسحب اللي فوق إن شاء الله، نسحب الفخة للأخير لأن الشفت أطول. مثل ما قلنا حاول قدر المستطاع انه لا توصل للملفات اثناء العمل. حاول ندخل الاسلاك للداخل حتى لا تتضرر بالفخة. بعدين ان شاء الله نسحبها. راح نقعد الفخة ان شاء الله، نقعدها وراجع لكم. متابعينا الكرام، قعدنا الفخة وابتعدنا قدر المستطاع مثل ما قلنا، واسلفنا بداية عن الملف او الكويل. خلينا الاسنان او فكوك الفخة تحت البولبرن. هسه نخلي رشة زيت او دهن امام البولبرن حتى يساعدنا بالسحب. قول بسم الله. حاول انه تبتعد قدر المستطاع عن هذا الكارت حتى لا يتلف عندك. اذا قدر المستطاع تبتعد عن هذا الكارت. هذا الكارت حاول انه يبتعد عنه قدر المستطاع، انتبه عليه واحرص عليه حتى لا يتلف.
صراحة مزعج قليلا، لكن طي صبر. إن شاء الله نقول انسحب. إن شاء الله انسحب عندنا. نحاول قدر المستطاع انه نبتعد عن اي طرق، نبتعد عن اي طرق. سحبنا البولبرين، هذا البولبرين اللي فوق صراحة هو تلف بالسحب. راح ننظف المكانات كغجان ان شاء الله وراجع لكم. متابعين الكرام، بعد ما استخرجنا البولبرين نحاول انه ننظف مكانه من اي صدى او نتوء. كذلك الجهة الأمامية. بعد ما نظفناه نركب بولبرينات بولبرين جديد 6202. نجيب بولبرينات 2 خلي هذا البولبرين تحت قاعدة بصورة صحيحة، طرقات خفيفة على أطراف البولبرين، محيط البولبرين. هذا جهاز. خلي البولبرين الثاني أو تخلي بولبرين القديم نفسه تخليه فوقه وتطرق طرقات خفيفة. البولبرين الثاني قاعد كذلك على المحيط طرقات خفيفة.
هذا القاعدة السفلى، هذه القاعدة السفلى. نخلي الستيتر نرجعه مكانه. هذا الستيتر هذا بقاعدة نتوءات تجلس بمكانها بصورة صحيحة بدون هذه جلست. خلي البولبرن الأمامي، هذا البولبرن الأمامي راح ندخله بالشفت. بسم الله. قاعد عندنا خلي البولبرن القديم 8 أذي. بالنسبة للكور 8 أذي الكور، ونطرق. بسم الله. قاعد بمكانه بدون ما أدينا الكور. قعدنا نجي نقعده. قلنا حسب وين قشرنا، وين قشرنا. نجي نقعد الكور. شوفوا من الجهة الخلفية دخل نسبيا بالبولبرن. حاول نقعده بصورة صحيحة. بعدها طرقات خفيفة. قعدنا هذا إذا صار عندك بيه مشكلة، أما بالكوسرة تحف الإطار مالته أو بالمبرد. هذا المبرد، هذه الطريقة. إذا تشوف وقت إنه ياخذ وقت طويل، أنا أفضل إنه تخلي قطعة خشب، لكن حاليا ما متوفرة عندي قطعة خشب، تكون ثخينة نوعا ما، فتخليها هنا وتطرق. الآن نجي نسحب الأسلاك اللي دخلناها. سحبنا أول واير، نسحب الثاني.
نسحب الثالث. بعد ما سحبناهم قلنا عندنا هذا الرننج اللي هو نقول حار الأحمر رننج، هذا الأحمر رننج، والأسود ستار، والأبيض هو عندنا مشترك. راح هذا نخرجه للخارج حتى يكون عنده تيار، خليه على جنب. راح نربط المكثف، يربط على أول قطب على المكثف يربط على الأسود، ربطناه على الأسود، والطرف الثاني المكثف نربطه على الأبيض هو المشترك. ربطناه. التيار راح يصير مصدر التيار عندنا الأحمر والأسود. الأحمر والأسود يصير عندنا نعطيه كهرباء. هذا بعد ما لنا علاقة به. المشترك الأحمر سلك الأحمر والأسود. راح نشيك بالسيريس نشوف الدور عندنا أو لا. قلنا الأحمر هذا الأحمر نشيك ويا الجسد ما اشتغل. هسه اشتغل عندنا السيريس ويا الجسد ماكو معناته اي صدمة، الحمد لله. نجي تشيك بسم الله اشتغل. إذا افترت بالاتجاه الصحيح المروحة. قلنا مصدر التيار هو الأحمر، يربط الأحمر ويربط وياه الأسود، وهذا خليه له سليف أو التيبة، وتكمل مروحتك وشتها. وأرجو الإعجاب بالقناة وإعطاء الضغط على زر الجرس وإعطاء لايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.